Jungle. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في SR Cuisine. اليوم جيتكم بوصفة طبق جديد وقديم، أصلي قديم جزائري كباب. تابعوني في المقادير وطريقة التحضير. مساء الخير عليكم، واش راكم؟ واش نتوما؟ راكم بخير؟ لاباس؟ الحمد لله. اليوم نشارك معكم عشاتي directement فوق الفرن. عندي حنواسي لكم اليوم كباب، نواسي كباب لينا تاكلوه معنا بالصحة والهنا. بدينا نقصوا شوية شوية هادو اليامات الاخرانيين اللي قعدوا، الله يكملهم علينا بالصحة والهنا يا ربي والستر يا ربي العزيز، وطرح لنا البركة في ماكلتنا وفي طعامنا وفي كل شيء يا ربي العزيز. قلت نوزي كباب، عندي هنا شوية زيت هكذا، غاسي زبيده، نقلي هاد الدجاج. هكذا ندير الدجاج هكذا تقلى بالطبع بحال يتجمر شوية، ومن بعد باش نرميلو البصل والملح فلفل الكحل والقرفه وكل شيء. هاي شوية طياب، شوية ماشي طياب، البنه تاع الزبدة بحال يتشوفها زعما. هكا نعملو هذه قرفة هكا. بصل نعملو التوابل ديالو، ملح، الكحل، توابل تاع الدجاج. شوية ملح، شوية ملح تاع الهيمالايا هكذا. هكذا نخليه يطيب على راحته، تك تك حتى يشبع هكذا. طيب غلطة العشية ان شاء الله نقليو له البطاطا وناكلوه كباب. هاكو معايا. من بعد ما سخنت الزيت سيو البطاطا، تاع الكباب. يطيب البطاطا. هاكو معايا في صحن التقديم. ومن بعد ما طاب الكباب ديالنا وبطاطا مقلية، هاني وجدته في صحن التقديم، جاي شهي ما شاء الله. ما تنساونيش في like، j'aime، partage، فضلا وليس امرا. وعقب الفيديو واحد اخر ان شاء الله.